وحوي وحوي وكمان وحوي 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 وكمان وحوي. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا معانا مجموعه دلوقتي من المصريين هنحاول نتعرف عليهم ونعرف ازاي بيقضوا رمضان هنا. اتفضل قدم حضرتك بنفسك. انا اسمي ابراهيم. اقول انا منين ولا؟ والله زي ما تحب. انا من طنطا. من طنطا. وحضرتك؟ احمد من طنطا. من طنطا؟ طنطا سيد البلد بقى. طب ايه رايكم اليوم؟ يعني اليوم بيعدي ازاي في رمضان؟ اليوم بتقضوا اليوم ازاي؟ طبعا بيبقى مختلف عن مصر طبعا. هو برضه يعني في بلد غريبة عن بلدك والكلام ده، بس في مصريين كتير هنا برضه ناكل مع بعض نشرب مع بعض ونخلص الشغل بتاعنا نبقى بنخلصه ونروح البيت. إذا كان ورانا أكل نتعاون كلنا مع بعض وبناكل مع بعض. وبعد الاكل؟ بعد الاكل بقى يعني طبعا في مننا بعض الملتزمين اللي هم بيروحوا بقى يصلوا على طول والكلام ده، فاهمني؟ كده يعني اليوم بيعدي طبيعي عادي خالص يعني زي اي يوم. وحضرتك؟ بتعمل ايه بعد الفطار بقى؟ بعد الفطار مثلا ناكل في حاجات زبادي وحلويات. نعمل ايه؟ وبعد الياورت يعني بتيجي تقعد مثلا في القهوه؟ لا مش على طول، مش على طول، بس عشان اطلع النهارده. عشان الويكند وبكره اجازه يعني. بكره اجازه، لكن في الايام العاديه بنام. عن الشغل. وحضرتك يوم الشغل ازاي؟ مختلف في رمضان عن بقيه الايام ولا ايه الشغل؟ طبعا متعب شويه يعني. بتصحى الصبح على شغلك ترجع في نص النهار. اليوم هنا طويل مش زي مصر. الفطار الساعه كام؟ الفطار هنا الساعه 10 ولا 5 يعني بتصوم مثلا من 4 16 ساعة الماكسيموم. الساعه 12 الشغل 8 ساعات لحد الساعه 10 لحد الساعه 10 وشغل. هنعمل ايه؟ بتتعب في الشغل طبعا وبعد كده بترجع من الشغل تنام لحد واحد بقى. لو واحد بيعمل يبقى ليه كتير. يعني جو. انا عايز جو الفطار في البيت. اكيد بقى ساعه الفطار طبعا مش زي مصر. بس يبقى في طوارئ برضه لان كلكم ساكنين مع بعض، ففي حاله طوارئ ساعه الفطار. حد بيروح يعمل حاجه واحنا كلنا بقى بنتعاون يعني. مثلا في واحد بيطبخ والتاني بعد لما بناكل مثلا بيخلص الاكل والكلام ده بيخش الكوزينه اللي هي المطبخ بيغسل والكلام ده، انت فاهمني؟ يعمل الشاي، فاهمني؟ لو في عصير بيقدمه لنا كده يعني. بس كلام جميل. طيب بالنسبه بقى للمكتب الثقافي، تعرفوا الاول ان في مكتب ثقافي لمصر هنا؟ مكتب الثقافي المصري؟ انا طيب حضرتك اللي عرفته ولا هو قدر يوصل لك؟ احنا سمعنا عنه بس يعني مفيش وسائل اللي هي اللي توصل مش يوم ما بين الكده المصريه والسفاره مركز الثقافي. مفيش. ما بيقدروش يوصلوكوا يعني. مفيش مره وزعوا منشورات دعوكم لحضور مؤتمر، لحضور ندوه، اي مثلا مناسبه وطنيه، مناسبه قوميه تقعدوا مع بعض المصريين يتواصلوا مع بعض؟ ما فيش. ولا على رئيس الجاليه. طيب لا رئيس الجاليه ده هو في حاجه اسمها الجاليه المصريه هنا؟ في تكوين كده او تجمع؟ لا هو مجرد اسم كده زي تونس زي المغرب زي ما فيش. مفيش يعني. مش حكايه مفيش، هو موجود بس هو زي الشكل الروتيني اللي هو بتاع مصر. يعني بقى ما جاش بالانتخاب الناس ما لا هو معروف ان ده رئيس الجاليه، بس واحد شغال او واحد عنده كريز انه يشتغل ويشوف الناس وكده من غير انتخاب، من غير اي حاجه، من غير ما تقول رايك ولا اي حاجه. لا ومالوش وجود يعني. ولا تعرف عنه حاجه ولا بيجي لك عنه حاجه ولا يكون موجود يعني. انت حتى لو حصل لك مشكله او بردله او اي حاجه من دي ما تقليش اللي هم يوصلوا لك. ما بتلاقيش حد يساعدك. نو. احيانا ممكن مثلا تاخد شيك من حد مثلا شغال عنده يطلع الشيك مضروب. احيانا حد ياكل عليك فلوس، ما بتلاقيش حد يساعدك، ما بتلاقيش حد يقف جنبك. ما حدش بيساعدك، ما حدش بيقف جنبك. وهنا برضه عشان ما اكذبش عليك اغلبيه المصريين هنا ما معهمش البابلو اللي هي الورقه. فاهمني؟ مالوش حريه التصرف زي ولاد البلد. بيخاف. الله ينور. بس لكن هو لو معاه بابيو والكلام ده طبعا هيتعامل معامله ولاد البلد والكلام ده. هنا البلد هنا بالامانه حريه ديمقراطيه
لو ليك حق هتاخده، حتى لو انت ترنجيل وانت ما معكش اوراق والكلام ده. لو قدرت توصل صوتك للمسؤولين والكلام ده طبعا هيساعدوك في حاجه زي دي، رغم ان انت ولا ديانتهم ولا اي حاجه من دي ومالكش الحق ان انت تكون موجود هنا على ارض البلد هنا، بس رغم ذلك يساعدوك. هي حقوق الانسان كانسان بس مش الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. وهنا دليل حاجه الانسان هنا من الناس اهل البلد الفرنسيين. الله يفتح عليك. انت بتتعامل ان انت يكون عارف ان انت بتتكلم طبعا بالاصول، وانت اللي هو بيتكلم بيعرف ان انت ما انتش ابن البلد من فرنساوي بتعمل معاك احسن. لكن معقوله؟ طب انتوا بقالكم كام سنه يعني؟ حضرتك بقالك كام سنه هنا؟ انا داخل على سنتين مش فاهم. وحضرتك؟ ثلاثة. مفيش في مره في ال3 سنين دول الجهات الرسميه حاولت تتواصل معاكم او تقول لكم ايه مشاكلكم او اي حاجه خالص؟ لا اقول لك يعني المره الوحيده اللي رحت فيها عند السفاره كده اول مره الثوره وايام جمعه الغد خلاص. بس عشان الثوره يعني؟ لا حسيت بقى يعني بحاجه يعني خلاص بقى ان الواحد يبدا يطلع يتحرك، كان قبل كده كان واحد وبعد الموضوع بتاع الثوره 18 يوم وبعد المخلوع ما تنحى والكلام ده بدات طبعا يعني احساسك القديم يرجع تاني لانه ما فيش يعني المعامله بقت يعني كويسه في السفاره يعني عن الاول. يعني انت شايف ان الثوره وصلت هنا وصلت للخارج؟ طبعا وصلت شويه. طبعا احنا كنا مع الثوره كنا نطلع الشغل نبقى احنا في الشغل في المدينه نخش على النت ونشوف اخر الاخبار. طب يعني الثوره وصلتك كمصري، الثوره وصلتكم كمصريين تفاعلتوا معاها وبداتوا تطلعوا في الشوارع، لكن وصلت الجهات الرسميه بدات تحسن معاملتها، بدات تهتم بيكم؟ لا لا لا، السفاره متهيألي اللي هي اتغيرت، الكيب اللي كان ده كله كله اتغير. قنصل ولا السفاره؟ لانها تفرق. السفاره لا يعني السفاره لسه ما اتغيرش حاجه ولا السفير اتغير، كله زي ما موجود بس متهيألي لان انا ما رحتش السفاره بقالي فتره، بس كذا واحد من اصحابي راحوا طبعا ولقوا في تغيير كتير قوي عن الاول. تقصد القنصليه اللي هي الشقه بتاع شارع الجول، بس اللي هي شقه دي مش مبنى كامل؟ قنصليه ايوه يبقى دي يعني القنصليه بدات معاملتها تتحسن شويه. طبعا لكن السفاره ما تعرفش عنها حاجه ولا المكتب الثقافي تعرفوا عنها؟ احنا ما رحنا لا رحنا هم ايام الثوره. ايام الثوره كنا كان كله بيبقى هناك. تمام. انا بقصد هي بتعاملكم ازاي؟ انت كده يعني كمصري لازم تتحفز لبلدك ولازم تبقى متحمس للثوره، لكن هم لازم كمان يحسوا ان في ثوره ولازم يعاملوكوا على اساس ده. طبعا. بس الناس يعني لو تحاول فيها شويه الناس تشتغل شويه مثلا، بس بلدنا في الاول والاخر الناس في مصر يعني هنا وهنا كمان يعني بالنسبه للناس المسؤولين يشتغل شويه مثلا يبقى حضرتك ما ركزناش عليك خالص، انت ما شاركتش في اي حاجه في زي اصحابي يعني بتقضي يومك برضه بتشتغل طول النهار كل يوم عباره عن شغل، ما بتعملش يعني ما بتحاولش تكسر الروتين؟ مش نكسر، لا بنكسر يعني ممكن نخرج يعني في الويك اند بتعمل ايه مثلا؟ في الويك اند نروح الجامع ويوم الجمعة مثلا نروح نصلي الجمعة كلنا. بعد الفطار نتقابل نشرب قهوة يعني نقضي اليوم. تروح الديسكوتيك. صحيح في ديسكوتيك بتروحوا؟ لا رمضان بس انا يعني حضرتك برضه ممكن تطلع على اوروبا شويه. كله ممكن. عموما انا بشكر حضراتكم جدا ونبدا نصور برضه مع ناس ثانيه. اتشرفت بحضراتكم جدا. طنطا وشباب طنطا احلى شباب، وان شاء الله هنبدا نغير مع بعض. شكرا لحضراتكم. 6 ابريل فرنسا معاك. وحوي وكمان